أهلا وسهلا بكم في قناتي هنور آرت. النهاردة هنكمل الجزء الثاني من عمل الشنطة. الخطوة اللي بعد كده هي خطوة عمل الغرز. بقص بالظبط نص متر من الخيط، وزي ما وضحت قبل كده ان الخيط ده اللمعة اللي فيه لمعة جليتر، فالجليتر ده ممكن يروح لو قصيت خيط طويل، فبيحتاج معاملة خاصة علشان أحافظ على لمعة الخيط. بسحب الخيط على الإبرة التنظيف المعدن، وبدخل الإبرة في تاني مربع بالطول من أول هنا، وبحتفظ بجزء من الخيط من خلف البلاستيك بثبته بإيدي، وبدخله في تاني مربع بالعرض، وبسحب الخيط وحافظ على إن الخيط يكون مبروم. بعد كده بدخل الخيط في تالت مربع بالطول، وبسحبه في تالت مربع بالعرض. هنا طرف الخيط ما ثبتش كويس وما دخلتش بين الغرز، فبعدله وبرجع ادخل الخيط في تالت مربع بالعرض، وبكون حريصة دايما على ان الخيط يكون مبروم بالشكل ده ويحتفظ بشكله، لان انا عايزة الغرز تكون منظمة ويكون الخيط مبروم علشان تدي شكل جميل للغرز. بعد ما سحبت الخيط على تالت مربع، بسحبه على رابع مربع بالطول ورابع مربع بالعرض هكذا، وبكمل الغرز وخلي بالي كل مرة من برم الخيط. بدخل الخيط في مربع العلامة، وبسحب الخيط العلامة بالصفرة بالطول، وبسحبه من مربع العلامة الروز بالعرض. زي ما احنا وضحنا ان احنا عدينا 5 مربعات بالطول وبالعرض، والغرزة هتكون عبارة عن مربع جواه غرز مائلة. فكل مرة بوضح ازاي ابرم الخيط، خطوة مملة شوية بس دي بتدي في النهاية شكل جميل للغرزة. بعد ما وصلت العلامة بدخل الخيط في تاني مربع بعد العلامة الصفراء بالعرض، وبدخله في تاني مربع بعد العلامة الروز بالطول، وأكمل الغرز في تالت مربع بعد العلامة الصفراء بالعرض، وتالت مربع بعد العلامة الروز بالطول، لغاية لما أقفل مربع الغرز. لو الخيط مش معدول بعدله بإبرة التنظيف، وده هيكون معايا كده شكل الغرزة الأساسي. وده نمط الغرزة، بتكون على 5 مربعات بالطول و5 مربعات بالعرض، وهكمل بالنمط ده كل باقي الشنطة. بسيب الفراغ ده وبدخل في المربع اللي بعديه، وادخل الإبرة في المربع اللي انتهت فيه الغرزة الأولى، وهتشترك الغرز مع بعضها في صف العلامة الروز. وبكمل مربع الغرز ده لغاية لما بوصل للعلامة الخضراء الأولى، وبتكون مطابقة وزي بالظبط أول مربع من الغرز ولكن عكس الاتجاه.
بعد ما انتهيت من تاني مربع من الغرز، هبدأ دلوقتي اشتغل في تالت مربع من الغرز وهرتفع لفوق. لو انا عايزة اكمل الصف هكمل زي ما انا، ولكن كل مربع هيكون عكس اتجاه المربع اللي قبليه. فهرتفع دلوقتي لفوق واعمل تالت مربع من الغرز، وهيكون عكس اتجاه اللي قبليه، وهيشتركوا مع بعض في المربعات اللي انتهت فيها الغرز بالشكل ده بنفس النمط وبنفس الغرز. ولاحظ دايما ان الصف اللي فيه العلامة هو الصف اللي بتشترك فيه الغرز مع بعضها، وهو تعتبر صفوف فواصل بتنظم وبتقسم الغرز. بلاحظ ان طرف الخيط بدأت اللمعة اللي فيه تروح، وده طبعا بسبب الاحتكاك مع الإبرة المعدن، ما بيكونش زي الأول. فالجزء ده لما بوصله بقصه وبجيب خيط جديد وبخيطهم مع بعض. ممكن استعمل خيط ملابس نفس لون خيط الجلد الصناعي، لون احمر مثلا. ممكن استعمل خيط شفاف. بمسك الخيط مع بعض بالشكل ده، وبعد كده ببدأ اخيطه. ببرم الخيط بالشكل ده، وبخلي قصر الخياطة موجود في من ظهر البلاستيك او من جوه الشنطة، وبعد كده بكمل الغرز. هبدأ دلوقتي اشتغل في المربع الرابع من الغرز، وبيكون في نفس صف المربع الاول من الغرز، وبيشترك في المربعات اللي انتهى فيها المربع الثالث، وبيكون طبعا عكس اتجاه الغرز اللي قبليه من الناحيتين، سواء كان بالطول او بالعرض. صف العلامة الصفراء بتشترك فيه الغرز مع بعضها، فبنكمل الغرز بنفس النمط ولكن عكس الاتجاه.
ده كده بيكون شكل الغرز بعد ما اكتملت، وفي مربع بسيبه في النص فاضي، وبكمل الغرز بنفس الطريقة بالطول او بالعرض، كلها بتكون عكس اتجاه بعضها، وده بيكون شكل الغرز بعد ما اكتملت بالشكل ده، كلها بنفس النمط، كلها على 5 مربعات بالطول و5 بالعرض، والقطعة التانية كمان كملت فيها الغرز. ده بيكون شكل الغرز من الخلف، بقص طرف الخيط وبثبته. ممكن يكون الشكل منظم اكتر من كده لو انا مش هخيط بطانة، بس انا هخيط بطانة فما اهتمتش بشكل الغرز من الخلف. ببدأ اعمل غرز على اطراف البلاستيك من فوق، بثبت طرف الخيط بايدي وبدخل الابرة في كل مربع موجود في الطرف، وبلف الخيط حواليه وبغطي البلاستيك تماما بالخيط. بعمل كده في جزء واحد او في جنب واحد من الجوانب، اللي هو بيكون الجنب بالطول، وده هيكون بالنسبة لي اللي هو الجزء اللي فوق من الشنطة او هيكون اعلى الشنطة. بكمل الغرز بنفس الطريقة لغاية لما اوصل لنهاية الصف. بعمل نفس غرز المربعات في الجوانب زيها بالظبط، وتبقى معايا 5 مربعات، فبدخل ابرة في المربع اللي انتهى فيه الغرز، وبسحب الخيط وبدخله في المربع اللي بعديه على طول، وابدأ اربط الجنش بالطريقة ديت زي ما احنا شايفين، وبكمل الربط على باقي المربعات لغاية لما يكتمل ربط وتثبيت الجنش في المربعات اللي انتهت فيها الغرز المربعة والمربعات اللي بعدها على طول. بعد ما انتهيت من ربط الجنش هعمل غرز مائلة، وهكمل الغرز فوق الجنش على المربعات المتبقية عندي. متبقي عندي 4 مربعات فوق الجنش، فهعمل نفس الغرز اللي عملتها تحت الجنش، ولكن هيكون في اختلاف بسيط، هو عدد المربعات هتكون على 4 مربعات. بنفس الترتيب هنكمل ونشوف في النهاية هيكون شكلها عامل ازاي. قفلت مربع الغرز هنا في الصف دوت، وبعد كده بعمل غرز زيها بالظبط من الناحية التانية، وبيشتركوا مع بعض في نفس المربعات الموجودة في نص الشبك بالطول. يبقى أنا عندي هنا التقسيمة اللي عملتها في البداية، عديت 5 مربعات بالعرض، فالصف اللي في النص ده بتشترك فيه الغرز مع بعضها، الصف اللي في النص بالطول، وهنا بدخل إبرة في نفس غرز الربط، وهنا بخلي بالي ان انا بشد بحرص علشان ما اقطعش البلاستيك، وبكمل باقي الغرز بنفس الترتيب.
بكده بيكون انتهى شكل الغرز، وعايزة اوضح هنا فكرة طرف الخيط بقى عامل ازاي بعد ما اشتغلت. شايفين فرق لمعة الخيط؟ اللمعة هنا بدأت تروح بسبب الاحتكاك بالإبرة. فبقص طرف الخيط دوت وبعد كده بكمل خياطة. قسمت هنا الغرز نصين على 5 مربعات، عديت 5، وده الصف اللي بيفصل ما بين الغرز بالطول، وبكمل بيه لغاية النهاية. ولما بينتهي الخيط بقصه وبخيطه باستعمال إبرة وخيط. بستعمل إبرة وخيط نفس اللون، خيط الجلد أو خيط شفاف. الخطوة اللي بعد كده هي إن أنا بعمل غرز على أطراف البلاستيك من فوق، وبسحب الخيط من أول مربع وبسيب طرف الخيط في الجنب، أو بدخله بين الغرز وبلف الخيط على كل مربع موجود في الأطراف لغاية لما أغطي البلاستيك تماما بالخيط. بكمل الغرز لغاية لما بوصل لنهاية الصف بالشكل ده. هعمل نفس الغرز في الطرفين. بكده يكون انتهى الجزء التاني. شكرا على المشاهدة، تابعوني في الجزء التالت.